شاء الله. بسم الله ما شاء الله مولانا، ما شاء الله. اللهم زيدك يا حرم. بسم الله ما شاء الله. نعم نعم كده. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ تكبير. ما شاء الله مولانا. سبحانك يا رب. أديتم. سبحانك سبحانك سبحانك. زدنا زدنا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك عبرة. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا بلى. الله أكبر. تكبير. الله أكبر. ما شاء الله مولانا. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها. الله أكبر. تكبير.